هناك التهاب على مستوى الحنجرة، الحلق والحنجرة، وبعض الأشخاص عندهم مشكل كذلك على مستوى الجيوب الأنفية، كيحسوا بواحد الطياب، واحد الالتهابات، ألم، وربما تحسون حتى بالشوارب، حتى الشارب هذا ربما ينتفخ، ربما من الداخل يكون فيه تقرح يعني أو التهاب. وكذلك السعال، كاين ناس عندهم سعال الآن ولكن لا ينتبهون. فيعني هذه الأعراض بدأت تظهر مع بعض الأعراض، هذه تظهر مع بعض التعرقات في الليل، مع بعض أشياء بدأت تظهر على الناس غريبة. فالمهم أن هذا الفصل هو فصل الصيف الآن. نحن في 40 سنين الآن، هذا فصل الصيف، ولكن لا يتهور الناس مع التيارات الباردة في المنزل. الله يجازيكم بخير. في المنزل يعني يجب المكان الذي تنام فيه ألا يكون تيار برد، والمدن يعني المحاذية للبحر يجب ألا يعني تترك النوافذ في الليل مفتوحة. لماذا؟ لأن الحرارة تنخفض في الليل، هذه يعني التيارات المقاربة من البحر، فالناس يعني ربما يهلكوا. أكيد أن في الصباح تصبح يعني ألم الرأس، أكيد إذا كان تيار برد ألم الرأس في الصباح يكون عندك ألم الرأس. وكاين هذه الالتهابات الآن، الناس عندهم التهابات كثيرة، والسعلى لا يعرفون هل هو زكام أم كورونا أم شيء، كل الناس يتساءلون، كثيرة وكثيرة عند الأطفال كذلك، وحتى الرضع، حتى الأطفال الرضع عندهم هذا المشكل هذه. فقط الأطفال الذين يقدرون على الأكل يعني 2 فما فوق، فهذه تكون في المساء. والله حل بسيط، حل بسيط، لكن سترون هذه المعجزة. في المساء شوربة هذه الخضر تسلق في الماء وتطحن في نفس الماء التي تسلق فيه تطحن فيه، فيها الثوم والبصل والكرات، الكرفس الآن إن وجد شيء قليل من الكرفس، لما لا. هذه الثلاثة أضيف إليها بعض الخضر الأخرى لا بأس، يقطين أو قرعيات لكن البصل والكرات والثوم، بعض الخضر الأخرى، كرفس كذلك، الكرفس جيد، مقدونيس، كزبرة طرية إن وجدت، تكون شوربة، تطحن هذه على شكل شوربة، يضاف إليها زيت زيتون 2 مرات، ويضاف إليها زنجبيل، ثم لما يعني لما تأكل تضيف لها ليمون حامض، حبة ليمون تعصرها فوق يعني هذه الشوربة، ويتناولها الناس يعني في المساء. يعني أظن أن هذه مكونات غذائية فقط، لكن كلها فيها مطهرات ومنظفات الفيروسات والبكتيريا التي تصيب الحلق، من الفيروسات على الخصوص التي تصيب هذه الحنجرة والحلق، وكذلك تسبب هذا السؤال. هذا من جهة أخرى لا يتعرض الناس لتيارات باردة، الناس ينزعون ثيابهم ثم يخرج في الليل أو يأتي أمام النافذة، يعني انتبهوا فقط، هناك أشياء بسيطة ولكن تهلك. في الليل، ربما في الليل الناس يقولوا بأن فصل الصيف لا أتغطى وترك النافذة، في الصباح يكون عندك ألم الرأس، لأن لما ألم الرأس كذلك هذا جلد الرأس لا تحس به في الصباح، لا تحس بجلد الرأس. لما لا تحس بجلد الرأس اعمل تدليك لراسك، دوز يدك تدلك هذا الجلد، دلكو فرك مزيان هذا الجلد هذا حتى تحس به فقط. يعني إن شاء الله ما يكونش مشكل. يعني ألم الرأس كاين عملية، لو كان معايا مصور بالكاميرا، يعني كاين طريقة بسيطة بدون باراسيتامول، بدون أقراص، بدون خينزة، بدون شيء، طريقة بالتدليك بالأسبوعين وما يكونش ألم الرأس، وفي الحال ما يكونش ألم رأس في الحال، وتعملها أنت لنفسك لا تحتاج أي أحد. يعني هذه طريقة أنا أعملها لنفسي، ولكن سأتقاسم معكم كل الأسرار إن شاء الله، وسترون بدون دواء بدون أي شيء. هذه بهذا الأسبوعين فقط، يعني كنسرحوا واحد القنوات الدم، ثم في نفس في الحال يعني ليس هناك يعني ألم الرأس. هذه أشياء، هناك أشياء سنتعلمها جميعا إن شاء الله، لما لا، سنتقاسم معكم هذه الأشياء لوجه الله. فهذا فقط هذه الالتهابات الآن. والأطفال الرضع، الأمهات لا نقدر على شيء، الأطفال الرضع فقط ما تغيريش للطفل الثياب 3 مرات و4 في اليوم، وتغير للطفل الثياب في مكان مغلق، ما تثقيش لا تثقي في الباب ولا النافذة وتيارات باردة. لما تغير الثياب للطفل خليه في مكانه وفتحي النافذة أو الباب، ماشي تاخذيه وتخرجي به، لا، خليه وفتحي الباب حتى هذه الحرارة
هذا البرد شوية يدور في المكان، ثم ممكن يعني تحملي هذا الطفل، ممكن تخرجي به. هذا مهم جدا. هذه المسائل هذه تظهر لكم بسيطة، لكن هي مهمة جدا هذه. وبعض الممارسات الناس لا ينتبهون إليها، وهي أنا قلت بسيطة، لكن سيرى الناس بأن السعلة وهذه الالتهابات لا تكون. إذا تعرق الشخص في الليل أكيد، لأن التوم يعني إذا تعرق الشخص في الليل جيد، فقط إذا تعرقت فلا ترمي الغطاء أو تخرج أو شيء، يعني ربما تبقى في المكان تزيل الغطاء، نعم ممكن، ولكن تبقى في المكان لا تتحرك. إذا خرج تتعرض لتيار ثم تصيبك السعلة في الحال، تبدأ تكحب، تكون عندك كحة. من الأحسن، أنا أنصح والله لا الأطفال ولا الكبار، من الأحسن لما يصاب الشخص بهذا الالتهاب، نحن الآن مع هذه الجائحة أصبحنا لا نطيق، يكون فيروسات جديدة، وأنا متيقن أن هناك فيروسات جديدة، فتناولوا بروبوليس. إذا عندكم أكبر النحل لازم تناولوا بروبوليس أو شراب الأعشاب التي تقضي على الفيروسات، اللي منها الشح، ومنها إكليل جبل، ومنها كذلك هذه الشيبة، هذا الشيح بن سينا، نسميه في المغرب الشيبة، هو يسمى شيح بن سينا. هذه الشويلة الشيبة مهمة جدا للفيروسات، وكذلك الزعتر، وهذا الأوريغان، وكذلك المردقوش، وهذا الزنجبيل، سكينجبيل، هذا الزنجبيل، الخولنجان، والقرفة، شراب القرفة كذلك. هذه أشياء تشرب، لأن لا نطيق نحن في هذه الالتهابات، كذلك على شكل شاي وتشرب، مهمة جدا، لأن الفيروسات أصبحنا لا نطيق. والمناعة طبعا لما يكون هذا الالتهاب تكون المناعة منخفضة، أكيد أن المناعة منخفضة. فيعني الناس اللي معهم بروبوليس دائما تكون معكم بروبوليس في منازلكم، دائما تكون معكم بروبوليس. لا زلت أحذر من خلطات بروبوليس في العسل. إخواننا في الدار البيضاء لا زالوا يضحكون عليهم، إخواننا في الدار البيضاء وفي مراكش وفي الرباط وفي فاس، حتى أن هناك من بعث خلطة إلى فرنسا. يا عباد الله يكذبون عليكم، يا عباد الله يضحكون عليكم. لماذا يخلطون في العسل؟ لماذا؟ لكي يخفي البروبوليس، لكي يخفي العكبر. هذا غشاش ولو كان أخوك، هذا غشاش ولو كان أخوك. لا تقول شخص عنده لحية ويتقي الله، لا يمكن. يا إخواننا ليس هناك بروبوليس مخلوط مع العسل، لا يقدر أحد على خلط البروبوليس مع العسل، لا يقدر، هي لا تخلط أصلا. هذا البروبوليس اللي كيخلطوه مع العسل هو يأتي من الصين مطحون على شكل تراب، تراب تراه كأنه تراب. هذا ليس أكبر يا إخواننا، هذا ليس أكبر. الأكبر ليس ثمنه 300 درهم، هذا كيجيبوه 300 درهم مغربية، يعني $30 للكيلو، $30 للكيلو. فهموا ولا تكونوا عرضة لهذا الغش وهذا النصب والاحتيال. يا إخواننا تجنبوا الخلطات في العسل، جزاكم الله خيرا. تجنبوا العسل إذا أمكن، تجنبوا الخلطات في العسل، تجنبوا الخلطات في العسل. بروبوليس كابسولات يأكلها الناس، ثمن العسل تشري بروبوليس فقط، ثمن العسل يشري لك بروبوليس لمدة 3 أشهر كبسولات. كاين كبسولات جيدة، أنا لا أقدر أتكلم عن الماركات لأنني أعمل إشهار، لكن شوفوا الماركات المسجلة، الماركات المعروفة. كاين ماركات فرنسية جيدة، يعني أنا عندي منها، كناخذ منها كاين عينات فرنسية جيدة، بروبوليس خالص. كاين إسبانيا كذلك، كاين بروبوليس ألماني كذلك، ألماني يعني جودة جيدة. كاين بروبوليس كندي، في كندا عندهم بروبوليس من البرازيل، في الولايات المتحدة عندكم بروبوليس البرازيل. كاين هذا الجرين بروبوليس، وكاين نورمال بروبوليس. الجرين كيكون أغلى من النورمال. في إخواننا في الولايات المتحدة لا عندكم فلوس تشتروا الجرين، وإلا حتى البروبوليس آخر جيد، يعني ما كاينش فرق كبير. يعني هذا البروبوليس أزراو، I think أزراو is better. إخواننا في الولايات المتحدة تشريوه هكذا أزراو، يعني ليس في كبسولات. وأزراو يعني كان بأز باودر، كاين يعني قنينات فيهم باودر، يعني فيهم مسحوق البروبوليس، هذا الأكبر. كذلك ألمانيا فيها قنينات فيها مسحوق أكبر، وتأخذ بملعقة صغيرة تأخذ بها البروبوليس وتشربه مع ماء فقط. حاولوا ما أمكن يكون معكم بروبوليس. يعني الآن السوق موجود فيها، لماذا؟ لأنه لا يستهلك بكثرة. قنينة فيها 90 حبة، يعني أنت وأولادك وزوجتك، يعني العائلة كلها، قنينة فيها 90 حبة تأخذها في شهر ونصف على حسب عدد العائلة، يعني مرتين في الأسبوع أو 3 مرات في الأسبوع، ممكن شهرين
يعني تدي لكم شهرين، يعني جيد والله جيد. لماذا الناس لا يعني يشتكون من ثمن اللحوم ولا ثمن الخضر ولا ثمن الفواكه ولا ثمن حتى الجوال، لكن يشتكون من ثمن هذه المنتوجات؟ يقول لك هذه غالية علي. يا أخي أنت تأكل لحم يوميا، ثمن اللحم اشتريه بروبوليس، والله ثمن اللحم اشتريه أكبر يكون أحسن لك. وهذه مهمة جدا، هذه التعفنات البسيطة لا تثق فيها. يعني كونوا يعني انتبهوا جيدا وكونوا يعني أذكياء مع هذه الأمراض الجديدة، لأن ربما تمر هكذا ولا بد نكون الآن لا يظهر فيها خطر، لكن من بعد يعني سنرى المناعة وسنرى الدم تخطر وسنرى مصائب يعني من بعد ربما تترتب عليها. فقط إن شاء الله نتمنى إن شاء الله أن هذه النصائح تكون تنفع، ونحن دائما نحاول أن ننفع ما أمكن.